يجي جماعة الحمى، يجي واحد حمي لهنا يجي حاجتنا بيك، يجي واحد من جلمه من تونس عايش يجي حاجتنا بيك، لموهم من جهاتهم. فهمت كيفاش؟ ادخلوا في وسطهم بداوا الضرب. من البارح هذا محضر، جاوا قالوا لهم نعطيوكم مليون مليون البارح وبنروحوا، حبوا يفرقوا عليهم المنكر وقال لهم بنروحوا. هذوما ناس مفسدين والله العظيم. الحزب هذايا حزب مخرب للاسف، بالرغم اللي فيه ناس نظاف، ولكن حتى النظاف هذوما مش قادرين يهزوا فهمهم في وسطهم. هذوما ناس مخربين، ميليشيا، فصايل، خماج، ناس فساد يحبوا يعملوا حرب اهليه في البلاد، ما يرتاحوا ما يعملوا حرب اهليه. ال snipers بتاعهم يكذبوا، قالوا لكم عصابات بن علي وعصابات الامن الرئاسي، ماهوش صحيح. هذه ميليشيات الحزب، هذه ميليشيات كونها الصياح من عام 78 وهي تخدم، وهي تخدم حتى جماعة الحزب يحكموا فيهم.